السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان، أنا متفق معكم بأن كاين هاد الأيامات هاد الآفة هادي ديال الخطاطة و Tuta absoluta وكتخرج لينا على المحصول، لكن ما نساوش بأن راه كاين النحل. حنا كنبغيو نداويو، وكاين اللي كيخلي الفصة كتكون بحال هكا وكينوض كيداويها من سميتو، كيصدق قاتل كلشي النحل. من الأحسن بنادم يخلي الدواء مثلا حتى النهار اللي يحصد، حصد الحصدة وحيد المحصول ديالك وسقيها سقية زوينة وداوي ديك الساعة الدودة قبل ما تكونش النوارة، باش ملي تكون النوارة تكون الفصة déjà مداوية. وراه النحل راه من طبيعة الحال راه ما يمكنش يشوف بحال هاد الخير هذا ويفوتو، يعني هاد الخير هذا راه كيجيب النحل فين ما كان. لهذا بارك الله فيكم، بارك الله في الجميع. المهم نكونوا رادين البال ونحضيو روسنا وصافي، ما كاين لاش نقتلوا النحل على والو. يعني عندنا الحلول ونصدقوا نديروا ديك الخدمة عشوائية ونخرجوا على النحل، والنحل راك عارف الأهمية ديالو في الزراعة. وهذا والسلام، الله يوفق الجميع إن شاء الله رب العالمين.